دايما وانا جاي انت هنا يصير على حاجة هذه. حلبتهاش الحاجة دي. وما حلبتهاش راسك ايش داير ذن؟ والله العظيم. يلا دنيا وهذه نحطها هنا. لا حول ولا قوة. السنة اللي فاتت. او يرد ثاني بالحديد. روح شوف لنا كلاب، روح. نشوف الكلاب. روح وما تجينيش بلا كلاب، ما تجينيش. دخانك ثاني هنا. لا قرايه لا خدمة لا والو، وش بيك انت؟ وش تتكيف ثاني؟ يا الحاج وش بيك رابطه كيف هكا الطفل؟ وش كاين؟ عن جال ما نجحش رابطه هكا، موالف ما ينجحش هذا الثاني ولا الثالث العامة. الناس كلها دبلت ثاني. دبلت. علاش؟ وعليها الحاجة الدنيا هذه كل. ماشي على الجامع هذا عني جامعته هنا. بالله غير سامحه 10 هنا. اتلقى. بدي صلي على النبي الحاج، صلي على النبي، وعادي normal وكان سرقني في الحانوت، كي لا هدي سرق كله والخوخ كله، بصح معليش يا سامح انا رابطه كيف نخلع هاي جار. تتكيف. ما تقولي لي حبس، تتكيف وتسرق وتحدف على الجار ثاني، نطير لك راسك تو. انت.